انا دلوقتي رايحه البحر علشان انا من ساعه ما جيت هنا دي جو انا ما روحتش، معناها هي جزيره بس البحر مش قريب، يعني حوالي ساعه مشي. جبت معايا سناكس للطريق عشان لسه مخلصه الكورس دلوقتي. احنا الكورس عندنا الصبح من الساعه 9 للساعه 1، وبعد كده بقى انا عندي الوقت دوت ان انا اذاكر فيه وكده، بس انا طبعا بخرج مش بذاكر. جبت ده اللي هو الكيمبا علشان اكله، اللي هو يعني عامل زي السوشي كده بس على الطريقه الكوريه. السناك ده موجود عندهم ورخيص، ف يعني ب 20 جنيه تقريبا او اقل شويه، بس فالموضوع لطيف جدا. وجبت معايا عصير ده بس لزوم الطريق، يعني عشان لو ما لقيتش حاجه اكلها هناك علشان ما فطرتش. بس هوريكم بقى. ده الطريق اللي انا ماشيه فيه. انا طبعا بنهج وانا بتكلم عشان ده المنظر. هموت بجد. هي كلها كده، كلها منازل ومطالع لحد ما يعني بتكرهكم في عيشتكم، بس في منزل جاي ف يعني شويه شويه. بصوا المنظر من هنا عامل ازاي عشان تعرفوا انا كنت بطلع ايه. احنا فوق. بصوا هناك. استنوا اقوم من شويه. بصوا المنظر. بصوا في معالم البحر اهي ظهرت هناك. اهو البحر شايفين المركبه دي؟ هو البحر اللي نفس لون السماء تقريبا، بس هو ده الاتجاه اللي انا ماشيه له يعني. بصوا البحر ازرق الناحيه ديت، ف بجد حسيت ان انا عندي امل ان انا اشوف البحر. مش مصدقه نفسي بجد. بصوا الجبال، هي عليها سحاب بس يعني موجوده. هنا طيور عاملين دوشه. انا اغلبيه الوقت ببقى عارفه ايه اللي في محيطي. العربيه عايزه تعدي، يعني ببقى عارفه ايه الطيور اللي حواليا، ايه الاشجار اللي حواليا، ايه 3/4 الحاجات اللي حواليا. انا مش يعني خاصه الحاجات الطبيعيه ببقى عارفه انواعها وعارفه كل حاجه. انا هنا بجد معرفتي ما تغطيش 5% من الحاجات اللي موجوده ده، اذا ما كانش اقل. الموضوع بجد رهيب عشان اختلاف الجو. كل حاجه بتطلع هنا مختلفه خالص عن اللي بتطلع في مصر، وحتى الاكل اللي بياكلوه. يعني مش عايزه اقول لكم ان مفيش تشابه بنسبه 1% حتى. يعني احنا عندنا الاكل كله قايم على الطماطم، هم ما بيستخدموش الطماطم اصلا، بياكلوها كانها فاكهه وبيعملوها عصير، يعني بيعملوها معامله البرتقال كده. بس فانا يعني الموضوع ده غريب جدا بالنسبه لي، ان انا مش عارفه اي حاجه كده. العربيات كلها حبكت تيجي من جنبي بالظبط عشان قررت اتكلم. بصوا مزينين السور ب شقلت ملونه، شكلها كيوت قوي. انا مش عارفه ده محل ايه ولا ده بيت ولا ايه بصراحه، بس هو شكله كيوت قوي. انا لسه في الطريق برضه، البحر هناك اهو بس لسه في الطريق، هو ساعه ماشي فتمام يعني. مش عارفه هرجع تاني ازاي. بصوا العنكبوت قد ايه. واو اهو. والناس يعني بتحاول تحسسكم ان انتوا رايحين بقى جزيره وكده، بحاولوا يحطوا شويه نخل اهو عشان يحسسوكوا يعني انه في امل. بس انا ستيل برضه مش حاسه ان انا رايحه بحر عادي. انا مش مصدقه نفسي في بحر بجد. انا من كتر ما كنت فاقده الامل يعني حتى نسيت البس حاجه عدله مناسبه لجو البحر، بس هقلع بقى الجزمه وخلاص. في ايس كريم، هاجي اجيب ايس كريم اكيد. believe it or not. بس بحر او ماي جاد. اكيد في ناس نازله في الميه يعني نايس. انا عرفت ايه سبب الريحه الغريبه. يعني هم عندهم اعشاب بحر كتيره جدا، ريحه المكان غريبه جدا. يعني هي اصلا كوريا كلها ريحتها غريبه جدا، ما اعرفش ده بسبب البحر ولا ايه، عشان الحتتين اللي انا رحتهم كانوا جنب البحر. مش عارفه لو العاصمه نفسها ريحتها غريبه. انا قلعت الجزمه وكلت الكيمباب بتاعي، بس بعد كده هبقى ارميه. بس رايحه بقى علشان اشوف البحر بتاعهم. كده يعني الموضوع من كئيب قوي مقارنه بالبحور المصريه، يعني بجد في فرق شاسع. ده الطحال البحريه هم اصلا بياكلوها يعني، بس في كتير قوي قوي قوي. وده يعني ريحتها قويه جدا. هو ده بياكلوه. بصوا قد ايه.
بحاول ما ادوسش فيهم بس انا بدوس فيهم عندي. عاملين حاجة كده يعني مش حقيقية من المية، بتسحب مية من هنا وكمان قافلين على ديت مفيش موج فنايس. بس كل الناس نازلة في البحر مش نازلين في الحتة دي. هي انا عارفة اللي محبتني ايه هو لون الرملة، بس هي دي رملة بجد، بس دي رملة بركانية يعني، عشان هي اصلا الجزيرة اللي انا عليها ديت طبيعتها بركانية فعشان كده لونها اسود. بس دي رملة طبيعية مش طينة زي بورسعيد والكلام ده. في حاجة هناك انا مش عارفة ايه هي، بس هي المية جاية من ناحيتها يعني فهروح اشوف هي ايه. بصوا المية اهي، بصوا بس هما كده كده مانعين العوم فيها. مش عارفة بتجيب المية بتاعتها منين، بس اكيد من البحر يعني، بس شكلها انترستنج اوي. الحتة دي فكرتني بالبحر بتاعنا. صح كده تحسوها مصر شوية عشان الرملة بس فاتحة هنا شوية. الموضوع حزين قوي ان انا لازم البس الماسك وانا حتى في البحر. هنا في مطاعم الناحية التانية فانا بفكر اشوف فيهم اي حاجة علشان يبقى على البحر برضو، بما اني جيت يعني ساعة مشي وكده وتعبانة. عند المطار الطيارات بتطلع من هنا، المطار جنب البحر اهو البحر. ودول المحلات اللي جنب البحر على طول، اللي على البحر على طول، فانا هشوف بقى هما فيهم ايه عشان اشوف ايه الاوبشنز يعني. والبحر يعني يعني مكمل كده، فانا برضو انترستد ان انا اعرف هناك كده في ايه. بصوا كده الموضوع بقى شكله سعيد صح. انا مش عارفه ده بيودي فين، بس انا ممكن افضل ماشيه جنب البحر عادي. بصوا الفيو الناحيه دي، بصوا الفيو الناحيه دي. بجد انا مش عارفه ابص على انهي فيهم. او ماي جاد. الصخرة دي شكلها انترستنج اوي، اكيد دي حمم بركانية. هما كاتبين ان حاجة، نفسي افهم والله، نفسي افهم وافهمكم بس انا مش فاهمة حاجة. انا كنت ببص هنا ولقيتهم رصين الحجارة كده بطريقة، بس دي بالذات اللي لفتت انتباهي عند البحر، فقلت اكيد في حاجة يعني. وبعد كده رحت لقيت واحدة كبيرة جدا اللي هي دي، فقلت اكيد ده ليها معنى، ومش مصدقة نفسي، مش مصدقة نفسي كاتبين بالانجلش بجد. دي بانيينها، ودي كانت حاجات مبنية من زمان، هما كانوا بانيينها حوالين الجزيرة كلها علشان يحموا الجزيرة من الأرواح الشريرة ومن السي كريتشرز مش كويسة، يعني مخلوقات بحرية شريرة. فهم بانيينها، ودي الوحيدة يعني. هو كان في كذا واحدة، أنا مش فاكرة، أنا لسه قارية دلوقتي. كان في 6، وده الوحيد اللي وقف خلال المطرة والأمواج وكل حاجة، وهو دوت اللي فضل. فهم بقى محافظين عليه هنا وحاطينه كده. المفروض ان ده شاطئ برضو، بس الرملة بتاعته سوداء قوي قوي قوي، فغالبا دي رملة بركانية بس، مقارنة يعني بالتانية ان هي كان فيها شوية رملة عادية. هبص بصة كده واطلع تاني. اوه، بصوا الزلط شكله عامل ازاي. اكيد دي صخور بركانية او حاجة في شكلها. بصوا بجد سواد رهيب، جميل قوي بجد. بصوا لقيت دي شفافة، انا هوريكم. هو الزلط بيقعد يصغر يصغر يصغر
بجد جميل قوي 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 قوي. انا عايزه اكمل فرجه على السانسيت، بس يا لهوي على شعري بجد. بجد دي اغرب حاجه شفتها في حياتي. بس بصوا لقيت حد كده فاتح كشك اهو هناك، ايا يكن هما بيبيعوا ايه انا هروح اشتري منهم. بصوا السانسيت، بصوا القطه دي عايشه فين، بصوا بجد. يعني واضح ان في حاجه هي بص عليها يعني. اوكي بصوا، احنا خلينا نبتدي من هنا. اوكي ده البحر عادي جدا، الشمس هتغرب هي، عايزه اجري عشان الحق اتفرج عليها. بصوا الناحيه التانية في ايه. واو، هو الطريق هنا سريع جدا بس بصوا بجد. استنيني يا شمس. الشمس قررت انها تختفي ورا السحابة قبل ما تنزل في المويه. انا حزينة جدا. من الواضح ان انا عمري ما هعرف اشوف غروب هنا في كوريا عشان الغيوم، بس انا مبسوطة في كل حاجة تانية. بصوا القمر. المفروض ان هنا البحر، وانا لقيت مطعم هنا مش فاهمة منه اي حاجة، بس انا يعني اخترت حاجة وربنا يستر. بصوا شكله كيوت قوي. دي السايد ديشز اللي نزلت قبل اصلا ما الاكل ما ينزل، ودي بانكيك وبنحطها هنا في الصوص ده، ودي عليه مايونيز، وده سي ويد اعشاب بحريه، وده سمك صغنن. الاكل شكله حلو قوي. بصوا الاكل بجد شكله تحفه. هو ده سمك ني اي جس، بس تمام يعني هنجربه بقى مع رز. الرز سخن قوي. بس السمكه اجس ان ده الماكريل، وده بقى السمك التاني. ده البحر بالليل، بصوا شكله. دول كانوا اب وام وابنهم الصغنن، هما كانوا بيشغلوا له الالعاب الناريه دي عشان نتفرج عليها على البحر. الكوريين دايما بيعملوا كده لما بيكونوا عايزين يحتفلوا او لما بيبقوا على البحر. بصوا منورين الطريق ازاي. ده هناك البحر، دي النقطه اللي انا ابتديت منها اصلا. بصوا منورين الطريق شكله حلو قوي. وهناك بصوا بالليل شكل الانوار هناك. بصوا الارض بتلمع. انا مش عارفه لو انتوا شايفينها اهي. شكلها كيوت قوي. انا لسه طبعا في طريق الرجوع، لسه قدامي مشوار محترم. هحرق الاكل اللي انا لسه واكلاه، ملحقتش اشبع عشان احرقه. انا بجد من اكتر الحاجات اللي حبيتها في كوريا، او ان انا لسه بكتشف ان هي موجوده في كوريا، يعني هو ان كل مكان ممكن اي حد يستخدمه. يعني مش عشان هو مكان حلو يبقى خلاص ده معناها ان انا بس هيبقى في المطاعم او الفنادق او كده هما اللي هيستخدموا المكان ده. لا بالعكس، الاماكن اللي بجد حلوه ما عليهاش اي مطاعم ولا عليها فنادق ولا اي حاجه خالص. هو ممكن تجيبوا الملايه بتاعتكم والاكل وتفرشوها على البحر وتقعدوا في اي حته على البحر. مفيش حاجه اسمها ان ده ملك اوتيل مثلا، ان ده البيتش بتاع اوتيل معين او كده. مفيش الكلام ده خالص، على الاقل هنا في جيجو. انا ما اعرفش في بقيه كوريا ايه، بس اظن ان هي هتبقى ماشيه بنفس النظام يعني. وحاجه تانية، الناس بجد بتعمل اللي هي عايزاه. يعني اي حد عايز يعمل اي حاجه بيعملها. عايزين يرقصوا في الشارع بيرقصوا في الشارع، عايزين يتنططوا بيتنططوا. في حريه، وفي انه محدش ليه دعوه بالتاني بنسبه كبيره جدا. ودي حاجه دي فاجئتني عن كوريا. انا كنت فاكره ان هم ناس حشريه اكتر من كده بكتير، بس ده برضو ممكن يكون المكان اللي انا فيه. الموضوع حلو قوي، كلهم بيلعبوا رياضه، يعني كل الاعمار بتلعب رياضه.
تلاقيهم عاملين يجروا في الشارع في اماكن مختلفه. فبجد الموضوع ده حلو جدا جدا جدا. وكمان كتير قوي رجاله كبار ماشيين مشغلين اغاني بصوت عالي في الموبايل، حاطينه في جيبهم ومنطلقين. شفت اكتر من 10 مثلا في الحبه اللي انا مشيتهم دول. فبجد انا عجباني الفايب.